مفيش ست في الدنيا بتحب يوم الغسيل إلا غادة عادل. وفي يوم الغسيل جالها تليفون. الو. ايوه يا غاده، انا انجي، بقالي ساعه مستنياكي، نسيتيني ولا ايه؟ لا يبقى أكيد هتحلق للغسيل. انا في الطريق اهو. وفعلا راحت تقابل إنجي، وغادة خدت الغسالة معاها، غسالة JMC بأحدث تكنولوجيا إيطالية. بس الجرسون اتخض اوفر لما لقى الغسالة جنب غادة. غسالة JMC 6 و7 كيلو حتى 1000 لفة في الدقيقة، أسرع برنامج غسيل. انا حياتي JMC. ودي كانت قصة الجرسون الغلبان اللي عرف ليه الستات ما بتحبش يوم الغسيل.